فقه الشيعة شذوذ وضلالات. فقه الشيعة مكون من مجموعة من الزنادقة المارقين جلسوا فجمعوا كل ما هو قبيح وسموه بالفقه الجعفري نسبة إلى جعفر الصادق رحمه الله، ثم عرضوه على المسلمين وقالوا نريد أن نجعله مذهب خامس للمسلمين. على سبيل المثال وليس الحصر من هذا الشذوذ أنهم يجوزون للرجل أن يجامع زوجته دبرا في نهار رمضان وهي صائمة وليس عليها غسل وصومها صحيح. عبد الله عليه السلام قال في الرجل يأتي المرأة في دبرها وهي صائمة، قال لا ينقض صومها وليس عليها غسل. يأتي المرأة في دبرها وهي صائمة، قال لا ينقض صومها وليس عليها غسل. كما أخبرتكم مجموعة شواذ جلسوا يكتبون هذا الفقه الذي يسمى بالفقه الجعفري وجعفر الصادق بريء منه. على سبيل المثال أمر آخر، يجيبون على الرجل أو المرأة من قتل وزغا اللي هو أبو بريس أو البرص، من قتله يجب عليه الغسل، وبعضهم قال يستحب. يعني الرجل يجمع زوجته في نهار رمضان دبرا عياذا بالله وليس عليها غسل وصومها صحيح، واللي يقتل الوزغ يجب عليه أن يغتسل أو يستحب له أن يغتسل. الوزغ اللي احنا نعرفه في العامية أنه شنو؟ باسم أبو بريس. هذا ورد في أنه إذا واحد قتله هكذا لأجل القتل مثلا خلص من عنده أنه يستحب عليه أن يغتسل. جماع المرأة في نهار رمضان لا يوجب الغسل وصومها صحيح، وقتل الوزغ يجب عليه أن يغتسل أو يستحب له، ويقولون مذهب خامس للمسلمين. الفقه الجعفري شذوذ وضلالات.